ما شاء الله بسم الله تبارك الرحمن. وزي ما عودناكم هنبدا يومنا بذكر الله وجمعه مباركه عليكم ان شاء الله. عم وحيد والله صباح البحر جايب لك ايه النهارده؟ البحر جايب هامور ما شاء الله. الحبايبنا وزبايننا يقول لك في الهواء والشتاء ما فيش سمك. لا لا احنا بنجيب من اعماق البحار. طراد عم وحيد واقف يا جماعه. يا معلم اللهم صل على النبي ما شاء الله. الهوامير حي يلبط. بعد الهامور ما شاء الله الفسكر ما شاء الله على الفسكر الفريش بنت النخزه للشوي ما شاء الله تبارك الرحمن. خش على الحلوه وحلاوتها وشقاوتها. الله ام ادريس الشنجر كل الاحجام موجوده، الكبير الوسط الصغير النعيمي ما شاء الله على النعيمي، الريد سنيبر الحمراء الله اكبر تبارك الرحمن على البرامونت الشوي القلي الفيليه. يا سلام على الجباب الملك الشوي، الحجم الصغار الحجم الوسط الحجم الكبار ما شاء الله. خش على الجرفه المحلي الصافي البسكوته الصافي السمين الكبير الشعر الجرجور. نخش على الشعر الجرجور الشعر السمين الذهب الابيض جاش ام الحلا السبن ما شاء الله على السبن الله اكبر. الفرش الجابط بعد كل السمك موجود احتراما وتقديرا للكوفر. الكوفر السمين المبطرخ اهو اول مره اشوف الكوفر مبطرخ. بعد الهوامير الكينج فيش اكسر لي دي كده يا عم وحيد اهو اكسر من عندك. يا سلام يا تفاح من هنا اجيب الكنعه حتى ارتاح. اليريور الجشيد ما شاء الله تبارك الرحمن. وننزل بعد نقول الصافي ونقول الجرفه تاني ونقول الكوفر الوسط للقلي. الحق ما تلحق عم وحيد. ونقول السلطان ابراهيم السول فيش الموسى الكبير البارد فيش وصل البربوني الحق قبل ما يخسر الزبيدي. يا سلام على السمان الصغير للقلي. الشريفه وصلت الله اكبر. الليدي فينجر السيبس الوسط السبريم. ارفع يا عم وحيد تعبان كليوباترا صباحه عسل. ارفع السيبس الحر ما شاء الله. لا اللي كله صلى على النبي السيبس الحر ما شاء الله. الحق ما تلحق. نخش على السلمون. يا هلا بالسلمون والجمبري. الجمبري التايجر الكبير البلاك تايجر احتراما وتقديرا ما شاء الله. السوبر جامبو الفراوله الوسط الازاز اللهم صل على النبي. وصل البلح عند عم وحيد. الكاليماري بعد الكلامز المصل يا حلال. الكاتل فيش الاخطبوط صباح. يا سلام اللي وسط المحل وصل العماني الهرم اللايف ما شاء الله. نخش على التونه السوشي السلمون الفيليه ما شاء الله على الاوستر وحلاوته الاسكالوب وشقاوته اللهم صل على النبي. الكابوريا اكسر لنا كابوريا يا عم وحيد. يلا عم وحيد اختم الفيديو. اللهم اكبر اللهم صل على النبي. البطارخ